السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الإخوان غادي إن شاء الله نشوفوا في هذا الشرح طريقة كيفاش انستاليو ويندوز 8 في سامسونج نوت بوك كور اي 5. هذا هو البيسي كما كتلاحظوا، وهذا الديزاين ديالو كيشبه الديزاين ديال الماك. هو عطينك اللوغو ديال دايرين فيه اللوغو ديال ويندوز 8، وهذا النوت بوك كور اي 5. هاد النوع هذا الاخوان كيخدم بالاس دي ماشي بالديسك دور. هذا علاش غادي نشوفوا ان شاء الله الانستالاسيون ديال ويندوز 8 فيه. نبداو على بركه الله. انا هنا الاخوان انا وجدت واحد الكلي يو اس بي باش نفورماتي بها ان شاء الله. كما كتلاحظوا هذا هو البيسي اللي نوت بوك سامسونج كور اي 5. وهذا كنعتذر على الاشاره غير واضحه والصوره غير واضحه، ماشي مشكل. المهم نبداو على بركه الله. غادي ندخل انا سبق لي وقمت به براك خياسون ديال الويندوز في اليو اس بي. غادي نبداو على بركه الله. هنا الاخوان باش انستاليو نابورت كيل سيستيم ديكسبلوطاسيون في البيسي ديالكم، كيمكن عليكم بحال دابا كان عندكم باتري فيه تفورماتيو بالديريكت، ديروا شارجو ديريكت كتفورماتيو كتزولوا الباتري. بحال دابا هذا النوع هذا الاخوان الباتري فيه انتيغري، ما يمكنناش نزولوا الباتري. المهم غادي نديروا الديريكت ها هو فين هو، وغادي نبداو الانستالاسيون ديالنا ان شاء الله. غادي نديماريو، ها هو البوطون ستار ديالو باش كديماريه. هنا نديماريو، غادي نمشيو لسيت اب بيوس. هو راه شفتو هنا بالنسبه للاس دي راه كيديماري دغيا، عنده واحد 3 سكوند حتى ل 4 سكوند في الديماراج ديالو، ديال الميزه ديال النوت بوك. غادي نطفيوها ان شاء الله وغادي نرجعو نعاودو ندخلو. غادي ندخلو ب F2، غنكليكيو على F2 باش تدخل لسيت اب بيوس الاخوان. خصك تكليك على F2، هي هذه F2 ها هي. كليكي على F2 باش كتدخل. مجرد ما كتبرك الاخوان هنا تبركوا على باش ديماري البوست اوتوماتيكمون كتمشي نيشان كتكليكي على F2 باش كتدخل لسيت اب بيوس، لان هنايا راه كيسبقكم في الديماراج ديال الويندوز، لان الاس دي ماشي بحال لي ديسك دور. نمشيو على بركه الله، غنمشيو للادفانسد. هنا غادي نختاروا الادفانسد الاخوان. غادي نمشيو للادفانسد بهاد البوطون ديال الجناب ها هما لتحت. ملي غنمشيو للادفانسد الاخوان غنهودو لفاست بيوس مود. هنا الاخوان ديك انيبل غادي نديرو لا ديزايبل، لان تما الا خلينا انيبل راه ما غاديش يبوتي لنا اليو اس بي. البيوس ما كيتعرفش على لي يو اس بي ولا لي ليكتور اكسترن باش يمكننا نفورماتيو بهم. هنا غادي ان شاء الله غادي نديرو ديزاكتيفي ديزايبل. غادي نمشيو لهنايا البوت غنخليوها بوت دوفايس بريوريتي. هاهما كما كتلاحظوا هنايا. هنا الاخوان كنخليهم هكا كما هما، ما غاديش نتوشي حتى حاجه. هنا غادي نديرو اف ديز باش نسوفغارديو دي كونفيغوراسيون اف ديز، وغادي نديرو يس. ملي غادي نديرو يس الاخوان غادي نمشيو اوتوماتيكمون لاف ديز. نكليكيو على اف ديز ها هو باش يعطيك هاد الانترفاس هادية. خصك تكليكي على اف ديز نفس الطريقه اللي درناها في الاول باش درنا اف 2. كنديروها على اف ديز باش يعطينا البريوريتي د بوت باش يمكننا حنا نختاروا باش نبوتو نديروا لو بوت ديالنا بالنسبه لك هاد اليو اس بي. هنا في هذا النوع هذا الاخوان كيخدم ديال البيسي، كيخدم بلي كلي يو اس بي، يمكن لك تفورماتي بكلي يو اس بي، اما بالليكتور ما تيكونش فيهم ليكتور. هنا غادي نمشيو نختاروا ها هي توشيبا ترانس ميموري، غادي نختاروها هي هادي ديالي انا. ها هي توشيبا ترانس ميموري 8 جيجا. غادي نبدا ندير اونطري وغادي اوتوماتيكمون غادي يدخل الكلي يو اس بي. كما كتلاحظوا هو لو سينيال ديال اليو اس بي بدا، يعني بان راه العمليه غادي توفقنا فيها. غادي يبدا يبوتي من اليو اس بي.
هنا هو كيعطينا اللوغو ديال سامسونج. غادي نعينو شويه على ما كما كتلاحظوا هو اوتوماتيكمون هو عطانا الانترفاس ديال ويندوز 8. هنا غادي نختاروا لا لونغ اللي بغيناها. هنا غادي نختار فرونسي. انستالي سويفون. ديماراج دو بروغرام. غنمشيو لاكسبت. كلشي هاد لاكاز هادي غادي نديرو سويفون. هنا الاول ما غاديش نديروه، غادي نديرو الثاني بيرسوناليزي. هو عطانا لي بارتيسيون اللي كاينين هنا الاخوان في الديسك ديالنا. هاد الديسك هدايا ديال الاس دي. هذا ما عطينا لي بارتيسيون ريكوفري و ريكوبيراسيون. هنا ما عندنا ما نديرو داكشي كامل. هنا عطينا واحد هاد الديسك ديال هذا اس دي فيه 128 جيجا. غادي نسوبريمي هاد لي بارتيسيون كاملين الاخوان. سوبريمي. ندير هذا عاوتاني سوبريمي. لا هذيك خليها. سوبريمي. بارتيسيون ريكوفري تا هي نسوبريميها. ما عندنا نديرو بها. سوبريمي الليكتور. هنا كنسوبريمي تو لي بارتيسيون اللي عندنا هنا. سوبريمي هاد بارتيسيون هادي هي ديال ريكوبيراسيون. هادي هي تا هي غادي نسوبريميها. هو تسوبريمي دابا لي بارتيسيون كلهم اللي كانوا. جمعنا الديسك دور. دابا يمكننا نبارطاجيو الديسك دور ديالنا. غادي ندير ان شاء الله هنا غادي ندير 100 جيجا. مية ألف الإخوان. هي هنا بالنسبة هنايا باش ديرو البارتيسيون كديرو بحال دابا أنا بغيت 100 جيجا. غادي ندير 100,000 ميجا. 103 الأصفار. ندير أبليكي. وي هو كريا لنا لي بارتيسيون. هو هنايا راه اوتوماتيكمون تيكري لي بارتيسيون ديال ريكوبيراسيون. المهم ماشي شغلنا حنا في داكشي. غادي الاخوان غادي نمشيو ان شاء الله. هنا دابا في هذه الحاله غادي نكليكيو على 97 جيجا اللي غادي نديرو فيها السيستيم. غادي نديرو سويفون. هنا غادي ان شاء الله نخليوه يكمل هاد لي زيطاب بعد ما نرجعو نشوف نكملو لي زيطاب اللي باقين. كما كتلاحظوا هو ترو ديمارا دابا. هنا غادي نديرو السميه ديال لو نو دو بيسي. غادي نديرو سامسونج. هنا راه بغينا نشوفو على حسب الكولور ديال بيرسوناليزي. نختارو شي كولور زوين. نخليو هاد الكولور اللون اخضر. غادي نديرو سويفون. هنا بالنسبه هنا ما كديروش ما تخليوش يتكونيكتا. ما ديروش يكونيكتي. لك عندكم كديروا سو كونيكتي ان ريزو سون فيل بلو تار. هنا غنديرو utiliser configuration rapide. لو نون دو يوزر غادي نديرو utilisateur. ديروا السميه اللي بغيتو نتوما. ديروا السميه ديالكم ولا ماشي مشكل. السميه اللي كانت راه كما كتلاحظوا
هنا في هذه الحالة الإخوان راه كيورينا كيفاش نستعملو لي سوري وكيفاش نجبدو لي بوطون ديماغي و بوطون غو ديماغي لونسيفو. هو دابا غادي يلونسينا لو بيرو. هذا هو البيرو. هنا كما كتلاحظوا الاخوان هو لانستالاسيون ما حداش الوقت بزاف، واحد 10 دقائق ولا 11 دقيقه دوزت لانستالاسيون بالنسبه لهذا النوع ديال لي بي سي اللي كيخدموا بالاس دي. هنا باش نجبدوا لي بيرسونيل لي بوست دو طرافاي بانو دو كونفيغوراسيون غادي نمشيو بيرسوناليزي في البيرو، غادي نكليكيو على لي زيكون شونجي لي زيكون دو بيرو، غنكوشيو هاد لي زيكون كاملين اللي كاينين هنا، ابليكي اوكي. ما تلاحظوا هي هادي. هنا في هاد الحاله الاخوان باش ناكتيفو لا بارتيسيون الثانيه غادي نمشيو لجيري جيستيون دو ديسك. ها هي البارتيسيون ديالنا، غادي نكليكو بروبريتي نوفيل يلا سيدي سويفون، خليها كليك بار ديفو سير سويفون. هنا بغينا نعطيوها السميه ولا بغيتو خليوها هكاك ماشي مشكل، دير سويفون تيرميني. هاهي تكريت بارتيسيون هي طلعت. غادي نمشيو بوز دو طرافي غادي نسيبوها، ها هي بارتيسيون. هنا ندخل الكلي يو اس بي. هنا بالنسبه لهنا كما كتلاحظوا عندي واحد الدوسي فيه هنايا لاكتيفاسيون ويندوز 8. هذا هو لاكتيفاسيون كتاكتيفي لي 8 كاملين. اوكي هنا غادي يعطينا واحد 5 سكوند بوغ redémarrer ولا ديفغوي لورديناتور. هنا هو غادي ديفغويا. اوكي ندخل بيرو. نعطينا البيرو، غنستناو على ما يجيو شي ميساجات. هما غادي يعطينا واحد شي ميساجات هنا باش نزولوهم. اوكي ها هو لاكتيفاسيون ويندوز، ها هو عطانا الاي دي دو برودوي هو هذا. ها الكور اي 5 كتلاحظوا لي كونفيغوراسيون ديال السيستيم ديالنا ديال البي سي والعالم. هنايا ايفالياسيون، هنا بروسيسور كور اي 5 8 جيجا في الرام. هنايا دو باغيت سيستيم ديكسبلوطاسيون 64 بيت والبروسيسور 64. اذا راه سيستيم كيتوافق مزيان مع السيستيم ديكسبلوطاسيون. جميع لي بروغرام يمكن له يستقبل هذا النظام هذا. المهم الى هنا الاخوان كنستريو الشرح اليوم والى شرح اخر ان شاء الله. وما تنساوش ديروا جيم لاباج ديالي سوغ يوتيوب ولاشين ديالي. ولا كان شي تعليق عندكم الاخوان طرحوه تحت لاشين في لاشين ان شاء الله. والى عمل اخر، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.